مطار القاهرة الدولي، وكاميرا فراعين الكرة تواجدت في نفس التوقيت في شوارع بورسعيد وسجلت لنا هذا اللقاء الأول لألان جيرر المدير الفني السويسري الجديد للنادي المصري، ورصدت ماذا ينتظر الجمهور البورسعيدي لفريقه مع ألان جيرر. إلى هذا التقرير ثم نعود لنواصل. Et tu dis bienvenue en Égypte. Ouais, c'est gentil, merci. Je suis content d'être là. بيقول هو مبسوط ان هو هنا، يعني هو مبسوط يعني ان حضوره في مصر. طيب يعني عايزين نساله عن يعني قصه المواقف السريعه اللي حصلت بينه هو والاستاذ كامل ابو علي، وان هم في حوالي يومين وقع على العقد يعني. Il dit il veut te demander concernant tes rencontres avec M. Kamel Abou Ali. Vous avez rencontré dans peu 2 jours, 3 jours comme ça et vous avez fait le contrat. Il veut connaître les détails sur ça. Oh, vous savez, c'est simple, c'est une discussion, c'est pas 2-3 jours, ça fait une semaine qu'on discute. Et puis on a trouvé à la fin de la semaine des accords, on a signé un contrat d'1 année et demie. Et puis je suis content d'être là, mais les détails, on va pas les expliquer. اوكي بيقول لي ان هو مبسوط هنا، يعني مش من يومين، يعني اساسا يعني بقاله اسبوع هم بيكلموا، بس في اواخر اسبوع ده ان شاء الله هم اتفقوا مع بعض وعمل عقد يعني. طيب قول له، طب يعني هو واجه الكره المصريه 4 مرات يعني مع الاهلي ومع الاسماعيلي، انطباعه ايه عن الكره المصريه؟ Il dit que tu penses quoi sur le football de l'Égypte? Il y a Ismaili, il y a Ahli. Et toi, quelle est tes pensées sur le football? Ah ben, vous savez, c'est un excellent football, c'est un grand championnat, il y a des bonnes équipes et c'est difficile pour toutes les équipes dans le championnat. Pour gagner des matchs, il faut très bien jouer, mais c'est un très bon championnat. بيقول لي ان دوره كويس، يعني في انديه كويسه هنا يعني، بس اهم حاجه الصعب لكل فريق مثلا في ماتش، يعني ممكن تخسر ماتش ممكن تكسب، بس المطلوب ان يلعب كويس ان شاء الله في كل ماتشات، المطلوب من اللعيبه كده يعني. بس الحمد لله ان دوره كويس، يعني دور مصري. طبعا صفقه كويسه جدا وما كانتش متوقعه بعد رحيل الكابتن مختار، تمام. بس ممكن تكون هو سلاح ذو حدين، ممكن يكون طبعا الراجل دوت تفكير والسي في بتاعه وتاريخه بيقول اللي هو حاجه كبيره جدا في عالم التدريب، فده ممكن يعني ارتقى النادي المصري الى يعني مثلا ممكن ناخد اول، ممكن ناخد تاني، ممكن ناخد تالت. كان ممكن لو هو موجود قبل ما نخش في الكاس كان ممكن نحقق حاجه في الكاس. وبرده السلاح يعني ذو الحد التاني بقى ان هو ممكن ما يكونش فاهم اللعيبه، ممكن يكون المدرب المصري ليه فايده عن المدرب الاجنبي في كده. طبعا احنا عندنا ثقه كبيره في اختيارات مستر كامل ابو علي، لانه طبعا جهاز فني محترم، واحنا مش بنتمنى بس من المدرب ألان جيرر غير ان هو يقدر يوصل النادي المصري لطموحات جماهير النادي المصري اللي نفسها تشوف النادي المصري بينافس على بطوله. طبعا احنا كنا عارفين ان مستر كامل ابو علي يعني كان عامل الصفقه الاول مع هيرفي رينارد المدرب الفرنسي، لكن طبعا الراجل ده ما كانش قد كلمته مع مستر كامل ابو علي، وفي النهايه طبعا ألان جيرر ده طبعا اختيار مستر كامل ابو علي، ونتمنى ان شاء الله نشوف النادي المصري في احسن حال ان شاء الله. جمهور النادي المصري جمهور كبير، لازم تسلط عليه الاضواء. جمهور النادي المصري جمهور كبير، في ناس بتطلع في احدى القنوات بتتكلم عن مستر كامل وبتتكلم عن جمهور بورسعيد. جمهور بورسعيد جمهور كبير ولازم الاضواء كلها تبقى مسلطه عليه. جمهور النادي المصري يعني ما بيقفش على اي مدرب، بس احنا كنا بنفكر في كوتش يقدر اللي هو يتفاهم مع اللعيبه دي، لان احنا عندنا خامه كويسه، عندنا لعيبه تقدر فعلا ان هي تحقق حاجه للنادي المصري. لا مش لعيبه اللي هي تنافس على مركز سابع او تامن، لا ده احنا اللعيبه اللي عندنا لو عايزه كوتش فاهم كوره ويقدر يوظف اللعيبه دي صح، لا احنا ممكن اللعيبه بتاعتنا تبقى في مركز ثالث مركز ثاني، ممكن ننافس على بطوله. مشكله النادي المصري ان اللعيبه بتعيش في الاجواء بتاعه البلد، وده في حد ذاته غلط. يعني احنا جيت علينا فتره ربنا يديله الصحه للاستاذ عبد الوهاب قوطه، كان بيفصلنا خالص بعيد عن الجمهور، يعني حتى الجماهير والكلام ده كانت بتبقى بعيد خالص عن اللعيبه، وكانت اللعيبه منعزله خالص عن الجماهير وعن المشاكل اللي بتحصل. دي المشكله دي رجعت تاني، ابتدت اللعيبه وانا بنصحهم بقول لهم يا ريت كاخ اكبر ان انتوا ابعدوا خالص بعيد عن المشاكل مجلس الاداره او الجماهير او الكلام ده كله، يا ريت نبعد عنها خالص ونركز في التمرين ونركز في الشغل
وهو ده اللي هيعدينا من الفتره اللي جايه.